حذرت روسيا من خطر انجراف ألغام زرعتها القوات الأوكرانية في البحر الأسود، مؤكدة أنها لا تستبعد بلوغها مضيق البوسفور أو حتى البحر الأبيض المتوسط. وقال جهاز الأمن الفيدرالي الروسي في بيان أنه بعد بدء العملية العسكرية الروسية الخاصة نصبت القوات البحرية الأوكرانية حقول ألغام قرب موانئ أوديسا وأوتشاكوف وتشيرنومورسك ويوجني. وأضاف الجهاز أن عواصف أدت إلى بدء حدوث انقطاعات في الكوابل التي تربط الألغام بمراسيها.